عايزه اروح التيوليت. التيوليت؟ عايز اروح الكنيف. انا رقصت للبيبه هنا في مصر، وعملت حفله طهور ميشيل بلاتيني. ممكن فرشه اسرح شعري بس بعدين. حد يديها فرشه سنان. يا ما نفسي اخس وابقى زيك كده. بعد الحلقه دي هتبقي اقل منها في الوزن. لما سافرت لبنان فقلت ازاي انا سايبه جسمي كده. ودي كانت التحويله في حياتي. اتجهت بعد كده للشيتوكال والميتزوثيرابي لحد ما خسيت 2 كيلو ونص. انا برقص شرقي طبعا، ولازم بدرب على مستوى العالم، على اعلى مستوى. اهلا وسهلا فيكي. اهلا بيكي، شو منوره. اخبارك؟ انا كويسه قوي الحمد لله. قبل ما نبدا بدي اذكرك وذكر مشاهدينا بطبيعه البرنامج اللي عم ينعرض بنفس التوقيت بالشرق الاوسط والبرازيل بمناسبه استضافه البرازيل لكاس العالم لكره القدم. انا نهلي من لبنان ومعي ماريا من قناه زوجولي لاتينو البرازيليه. Bienvenida, un día más tenemos con nosotros a una famosa, en este caso tenemos a una preciosa bailarina de la danza del vientre que nos acompaña hoy. اهلا ويلكم. حلو قوي اشتريتوها بكم؟ عسل. شو بتحب نقلك، الممثله ولا الراقصه ولا المذيعه فيفي عبده؟ الفنانه. مدام فيفي عبده فنانه مالتي سيستم، تحطها كده ترقص، تحطها كده تمثل، تحطها كده تبقى مذيعه. طب مين بتشجعي بكاس العالم؟ الارجنتين طبعا، ده فريق الترقيص كله. لو طلبوا منك الاشراف على ملف استضافه مصر للمونديال، انا نفسي يرجعوا يحبوا الكوره زي ما كانت الناس بتحبها قبل كده، ما كانش فيه تعصب، يرجعوا تاني بقى يتفرجوا على الماتشات ونتمتع بالماتش كوره، الشوارع تبقى فاضيه عشان ماتشات الكوره. ماتشات الكوره. شو هي التميمه اللي ممكن تختاريها للمونديال؟ بالنسبه لفيفي عبده التميمه هتبقى السجاد. وانا هلاقي احلى من الفيفا والفيفا. فيفا زلاطه. شو اللي بقرب اكثر بين الشعوب، الرياضه ولا الفن؟ الطبله. اتنين together. تو خيار. You know the socks. First time the socks inside you have like that in the street. شات يور ماوس اوباما. مثل رصيدك على انستغرام، شو سر هالنجوميه كلها؟ ما شاء الله يا اخت الله اكبر، بس جابني الارض الانستجرام. ده انت بهدلت الانستجرام. بصوا يا جماعه، فوفا بعد ما لبست التاج تحس انها اميره مقاطعه الارنبيط في كوستاريكا. يلا يا فوفا احسب لنا النشيد الوطني. لما بشرب عصير فريش فش فريش. فيش فريش. فش ايه بس؟ هاتوا لها ربع جمبري يا جماعه. اكشن. لما بشرب فيش فريش بحس بالانتعاش. لا، لازم تاخدي فوق. حاضر. اول حاجه افتحي الازازه. بص اللحاف نفش من تحت، واضح ان في غازات من الخوف. لما بشرب فيش فريش بحس اليفنت. بالانتعاش. ايه يا فوفا مالك؟ انت معديه في مزلقان يا ابني ما تشتميش الفيل بامه عشان امه متوفيه وبيتضايق. ما تقلقيش منهم، الناس اللي معاه مش يا هيخليه سيدي يقرب. انا بخاف يا استاذ، انا بخاف يا استاذ سمحت. ما احنا جايبينك عشان بتخافي يا فوفا. لما بشرب تش فريش باخد دش. يا ابني ده انت استحليت الموضوع ولا ايه؟ استحلى. لا فرست نهر قدامه. اقعد فين يا استاذ؟ اقعدي في القصريه اللي في وشك يا فوفا. اكشن. تش فريتش. تش فريتش. فريتش ده بيض فريتش. اوكي، هنعمل نفس الحاجه بس مع الكاميرات اللي هي هنا؟ قدام تش بص. فريش. الراجل ما قالش اكشن يا وليه. تش فريش بيديني باور. يبقى ايه؟ انا اتشليت. تش فريش بيديني باور عشان اكمل. عشان اتكرع. فوكس يا ولاد يا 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 هو يلا يلا يا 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 بيبي يا خلاص. انا هربان. خلاص هو مفيش فايده، بتعمل كل الالعاب دي وجبنا برضه. خلاص يا بيبي. مفيش فايده فيك. اهدى يا فوفا. انت مفيش فايده فيك. اهدى يا فوفا. ابعد عن وشي. ابعد عن وشي. ابعد عن وشي. ابعد عن وشي. الوليه فرطت. طلعوني من هنا. طلعوني من هنا. نفسي بس نفسي ارقش ايمان. نفسي ارقشك. ايه ده؟ بتجد لذة؟ انت بتجد لذة انك تعمل كده؟ اهدى. بتستلذ؟
بتستلذ. غور في ده، مش عاوزاك، مش عاوزاك، مش عاوزاك، مش عاوزاك، مش عاوزاك، مش عارفه، مش عارفه، مش عارفه. يلا فوفا امسكي. ورحمة أمك مفيش فخ تاني. لا والله ورحمة أمك والله ورحمة أبوك مفيش فخ تاني. والله ما في حد. أنا استويت، والله استويت. أنت تغور في ده يا بس خلاص. إيه ده التاني؟ امسكها إيه اللي بيجرني من تحت؟ امسكها فيفا عشان يا عم اطلع حاجة بتجرني أنت مين يا خلاص بيطلع. طلع طلعوني بره، امسك طلعوني بره، حالا طلعوني بره. حالا يا فيفا حالا. تطلعوا ازاي؟ امسكي في الحبل. امسك في ايه؟ ما انت كل شويه تطلع لي خبر. لازم تطلعي قبل ما العربيه تطلع. هيطرس عليها. مين؟ امسكي امسك ايه؟ امسكي الحبل. زق يا اسلام، زق يا اسلام. يما امسكي يا لهوي يعني. يلا امسكي امسكي في الحبل. اقفشي في الحبل ما تسيبوهوش. اقفشي في الحبل. لا والله والنبي ما يغلى لا عليك. تعدمني عدم والله- السنين. والله ما لا يغلى- تعدمني عدم والله السنين. ما يغلى عليك. تعدمني عدم السنين. لا والنبي. رامز جلال. لا والنبي. رامز جلال نجم اليوتيوب. والنبي يلا لا. اوف. بص ده والنبي رامز يا جلال نجم. يلا رامز جلال نجم اليوتيوب. رامز جلال نجم اليوتيوب. رامز جلال نجم اليوتيوب. دوت شقي. دوت شقي ولا تحبوه. رامز جلال. رامز جلال. رامز جلال. ايوه شبعت ولا ايه؟ الله يا جماعة؟ يهديك، الله حد عايز يهديك. حاجه من فيفي؟ لا الله يهديك حد عايز بجد. حاجه من فيفي يا لا جدعان؟ مش عاوزين مني حاجه والله. المشاهدين لسه عايزين. لا مش عاوزين. المشاهدين لسه عايزين لا شويه مش عاوزين. كمان. إله يكرمك. رامز جلال لا، نجم اليوتيوب. رامز جلال نجم اليوتيوب. رامز جلال نجم اليوتيوب. حياتي يا فيفي. والله العظيم ما ده اتعمل انت اللي انت الغالية. عملته فيا ده النهارده. انت الغاليه. وانت غالي والله. لاست بوزيشن. يا لهوي لا والنبي لا، حرام عليك. فوفا لا انت مش طبيعي. فيفي عبده، انت مش طبيعي. عايز اعترف لك اعتراف. فيفي ارجوكي تقبلي المقلب ده بروح رياضيه. باك هوم. بكوم. فكوني. الحمد لله على السلامه. وحياة امك التويه فكوني. بنحبك يا فوفا. بنحبك يا فوفا. My legs please. I swear I love you. Finish all. I love you. finish قول يا غاليه. I swear I love you. انا تعالى مستنيك يا روح. غاليه. تعالي تعالى لي يا عشان قلبي. أبوسك يا تعالي روح. لي يا حاج. نط له حد نط. ليه كده؟ زعفه جامده من ليه؟ طب تعالي يا غاليه. انت يا غاليه يا روحي. تعالي يا غاليه. يا روحي. الغاليه السقفه جامده. يا السقفه جامده حبيبي. بتلعب. السقفه جامده بتلعب. تعالى. السقفه لا تعالى. هنوع احنا الاثنين. انا مش هسيبك. ليه عايزك اختي؟ هنوع والمصحف ليه؟ يا نهار اسود ومنيل. يا نهار اسود ومنيل. ايه ده كله ده؟ ايه ده كله ده؟ اروح فين؟ عشان نيتك فيها شر يا العين. نهار اسود. لا قالوا لي في رمضان في برنامج رامز مجنون رسمي على MBC. المجنون الرسمي ده بتاع الMBC ده استنوه على الMBC. رامز مع فيفي. رامز اهو. جامده الفيفي. رامز اهو.